السلام عليكم خوتي، صباح الخير، كصبحتوا هانيين مزيان بخير؟ نوريكم شوية ديال الجو. هاد الايامات الجو معتبر، الشجر بقاو كيديروا الورق ديالهم، الدنيا بقات كتخضر. الحقيقة جو رائع، والله يا خوتي زوين. ايوا حياكم الله، نتمنى جميعكم بخير وعلى خير. هادي من هنا كيدوز الترام، عندهم تلاقاو جوج. الدنيا خضرا خوتي والله العظيم. خص بنادم يعطيها شوية ديال، كيكونوا البوليس جدرميه القرينة، ملي كيسخن الحالة كيكونوا في اي بلاصة. الله هادي الشركة ريكسيل ديال العالف، غير plateforme ديال ال siège، عفوا ال siège اخوتي. هذا مع la maison ديال الطوموبيلات هنا، ديال التراكتورات، ديال هذا la maison ديال الطوموبيلات عاود. ايوا دابا راني كنت في المدينة وطالع للحومة فين ساكن. عندي مدرسة شوية بعيدة على الدار والله. ايوا هبطت الله، اش غدير، هذه هي حال الدنيا. الشمس كتضرب قاصحة، الشمس ديالهم والله يا خوتي ماشي بحال ديالنا والله. دابا شحال كاينه 10 degrés، واحد الشمس كتضرب كتهرس في الراس والله العظيم، كتهرس في الراس. حتى هنا في هاد ال rond-point اخوتي كيكونوا بزاف. غادي نمشي واحد القهوة كيجلسوا فيها العرب ديالنا، الجزائريين، مغاربة، توانسة، الاغلبية. هذا 3 ديال الجنسيات، كاين واحد شوية ديال المصريين معنا، كاين واحد 2 الناس ولا 3، ولكن الاغلبية بزاف جزائريين ومغاربه هما اللي كاينين. كانت قهوة ومجموعين كنتعاودوا. ايوا نتوما كتعرفوا خوتي الغربة كي دايرة، بنادم كي راه باش تكون في راسكم اخوتي، راه الغربة راه ما كاين لا مغربي ولا جزائري والو، رانا خو تعرف شي، راه هذا كيعاون هذا كيطيح en panne كيعاون الاخر. راه ماشي داكشي اللي كتسمعوه داك les réseaux اللي كاينين، وهذيك راه الحقيقة ماشي هذيك اخوتي والله. والله العظيم واحد الصديق ديالي خويا هذيك جزائري قال لي شي نهار خصنا نديرو شي فيديو وغادي نهضروا على هادشي. قلت له فوقتاش ما بغيت، هو بعيد عليا شوية بواحد 80 كيلومتر، وفي واحد المدينة صغيرة ما فيهاش الكزاره ديال العرب، ما فيهاش هادي. كيجي هنا يتقطع ملي كيكون باغي خصو هاديك. ايوا قضي شي نهار ملي غندوز غادي نديرو شي فيديو ان شاء الله بحول الله. قلت له ان شاء الله بحول الله. هنا هذا هو المغازان الكبير هادي، في داخل واحد القهوة عندنا في الحومه. ايوا كنجيو نتقهواو فيها، كنتهاودو على الهموم وعلى الافراح وعلى اي حاجة. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. اوب عنده واحد هذا مازال عنده واحد ال partenaire اخوتي نقيقيه والله العظيم، نقيقيه بصح. يا بسم الله. اوب. كما كتشوفوا هذا فحال مركب تجاري كبير بزاف. الداخل كاين فيه المحل، كاين فيه pharmacien، كاين فيه les banques، كاين فيه شي جوج بانكات، يمكن ثلاثة البانكات، وكاين فيه شي ثلاثة ديال القهاوي، فيه ديال الريحة البارفان، فيه المواد الغذائية. وكنت وريتها لكم في واحد الفيديو، هذيك القهوة واحدة جديدة كانوا عاد كيصوبوها بالخشب، رائعة، جات واحد الديكور فيها رائع. ودابا الأغلبية ديال الناس كيصوموا 6 أيام، اللي كيقد عليها الله يوفقه، ايوا اللي ما قدش الحمد لله صمنا رمضان، يكون أجر فيه ويكون مقبول للجميع إن شاء الله بحول الله. أبشركم بركة خوتي، هذه أكره خدمة عندي هي هذه. بعض المرات كنخدم بعض الكاميون بحال هكا، هكا راه خدمة كتقي كتفرق، الخدمة قليلة في ال transport هاد العام هذا خوتي. كاين ديال التليفونات، هاد الماركة هادي راكم عارفينها. هادي هي القهوة. نشوفو واش هنايا صحابنا ولا ما كاينينش. كاين مكانسة، ناس ديال مكناس، حياكم الله. السلام عليكم.